نواصل كتاب الرحالة والغابة. وصلنا صفحة 144. الكتاب حوالي 444 صفحة، يعني احنا تقريبا يدوب وصلنا تلت الكتاب. وصلنا للفصل بعنوان إنهم يصطادون السمك بالبط. نعود مرة أخرى إلى مدينة كانتون الصينية المعروفة بتناول لحم وحساء الثعابين. فقد لعبت هذه المدينة دورا كبيرا في التاريخ الصيني. ففي عام 1839 عثر مفتشو القيصر الصيني في ميناء كانتون على 20,000 صندوق مملوءة بالأفيون. أيوة، في مدينة كانتو اللي الصينيين بيسموها جوانزو في جنوب الصين سنة 1839. تعالوا نشوف تاريخ الصين، تعالوا نشوف تاريخ الناس التانية عملوا ايه وتعاملوا مع المشاكل اللي عندهم ازاي، جايز نتعلم منهم. عام 1839 عثر مفتشو القيصر في ميناء كانتون على 20,000 صندوق، 20,000 صندوق مملوءة بالأفيون. كان الإنجليز قد أحضروا الأفيون إلى البلاد رغم أن الحكومة الصينية قد منعت دخول المخدرات منعا باتا، لكن الإنجليز جابوا الأفيون، عايزين يغرقوا الأرض بالأفيون. معلومة بسيطة عن الإنجليز وتاريخ الإنجليز للناس اللي ما يعرفهمش، برغم أنه يبهرك الجنتلمان الإنجليزي إلى الخارج وما إلى ذلك. المؤامرات أو أغلب المؤامرات التي تتم في العالم بتتم عن طريق الإنجليز، لدرجة أن في مقولة بتقول: لو تصارعت بقرتان في أفريقيا فاعلم أن وراءهما مخطط إنجليزي. السياسة الإنجليزية دايما في طريقتها كثير من المؤامرات وكثير من الخيوط الخلفية. ده بس معلومة جانبية، ده مش معناه أن كل الإنجليز وحشين ولا كل الإنجليز ناس جواسيس، هذا غير صحيح، ولكن السياسة الإنجليزية منذ القديم وهي تقوم على المؤامرات ومثل هذه الأشياء. المهم، فده اللي حصل مع الصين لما حبوا يغرقوا الصين بالأفيون علشان ما يقومش لها قائمة. سنة 1839 عثر مفتشو القيصر الصيني في ميناء كانتون على 20,000 صندوق مملوءة بالأفيون. كان الإنجليز قد أحضروا الأفيون إلى البلاد رغم أن الحكومة الصينية قد منعت دخول المخدرات منعا باتا، وقد أمر القيصر بإبادة صناديق الأفيون. ممنوع دخول مخدرات، يجيبوا لنا مخدرات، جايبين لنا 20,000 صندوق أفيون واحنا مانعين الكلام. فقال كل الصناديق دي لازم تتعدى. وقد أمر القيصر بإبادة صناديق الأفيون مما أدى إلى ما يعرف بحرب الأفيون اللي استمرت حوالي سنتين من عام 1840 ل 1842. ده تاريخ من تاريخ مدينة كانتون. وفي هذه المدينة ولدت الشيوعية الصينية، فقد جعل منها الدكتور سان ياتسون مركز للثورة الشعبية الصينية، ونصب نفسه كأول رئيس مؤقت لجمهورية الصين سنة 1912. وفي هذه المدينة أيضا كان ماو تسي تونغ يلقي محاضراته ويقود حركة الفلاحين هناك. حتى في نشر الدين الإسلامي في الصين قد لعبت هذه المدينة دورا كبيرا. فبعد مجهود كبير في البحث والتجوال في حواري وأزقة هذه المدينة، عثرت أخيرا على أول مسجد بني في الصين، وهو مسجد صغير من النوع البسيط يختلف في منظره الخارجي والداخلي عما تعودنا عليه من المساجد العربية.
فكان أبسط مما أتوقع. فمن الخارج لا ترى سوى السور المرتفع حتى لا يعرف من بالخارج ما يدور بالداخل، وبجانبه مئذنة دائرية متواضعة من مظهرها الخارجي تعرف أن تاريخ بنائها يعود إلى عصور قديمة. ومن الداخل لا ترى إلا الحوائط البيضاء المجردة من النقوش والزخارف. مكان بسيط خالي من كل مظاهر البهرجة، ولكنه مملوء بروح التقوى وراحة النفس. وعندما كنت أصلي في هذا المكان انتابني شعور جامح بالخشوع والرهبة، انتابني الشعور بالتقدير والاحترام عندما كنت أتذكر إن من هذا المكان البسيط انتشر الإسلام في الصين، وأنه بسبب هذا المكان قد اعتنق الملايين من البشر هذا الدين. وكأني في خيالي قد كنت مع هؤلاء الرجال الأوائل عندما كانوا يبنون هذا المسجد الأوحد في بلاد لم تكن تعرف المساجد. إنني أشم في هذا المكان رائحة صدق وإخلاص هؤلاء الرجال الذين أسسوا هذا المسجد البسيط على التقوى والإيمان، فأحسنوا الأساس وأحسنوا البنيان، ولذا بقى موجود حتى يومنا هذا رغم مرور أكثر من 1000 عام على بنائه. إنها العزيمة والعمل أينما وجد فمن الممكن أن تتحرك الجبال من مكانها. الطريق من هنا إلى سيشوانغبانا ما زال طويلا. أنا في مدينة كانتو وعايز أروح منطقة الغابات بتاعة سيشوانغبانا، ويحتاج إلى حوالي 6 أو 7 أيام. بالمناسبة أول مسجد في الصين أنا لي صور مصورة صورتها وأنا موجود، صورتها خلصة طبعا عشان ما يضايقهمش وأنا بصور من داخل الجامع. أنا صورتها والصور دي كانت في عام 1994 موجودة وهعرضها لحضراتكم. الطريق من هنا إلى سيشوانغبانا ما زال طويلا ويحتاج إلى 6 أو 7 أيام، ولذا قررت أن أقسم الطريق إلى 3 مراحل، وكل مرحلة أستعمل فيها طريقة مختلفة من طرق النقل والمواصلات. حبيت أخلي الطريق من هنا لسيشوانغبانا أقسمه ل3 مراحل، وكل طريق أخذ طريقة مختلفة من المواصلات حتى أعمل شيء من التنوع. أنا كل الكلام ده قاعد بحكيه لسيدة البيت الحسناء فنزويلا، فبقول لها المسافة من هنا إلى مدينة جولين يمكن قطعها بالأتوبيس الذي يحتاج إلى 2 في الطريق، والمسافة من جولين إلى مدينة كونمينغ يمكن قطعها بالقطار أيضا في حوالي 2 والمسافة الأخيرة من كونمينغ إلى سيشوانغبانا لابد من قطعها بسيارة جيب. وكنت أفضل استعمال الأتوبيسات البسيطة والقطارات الشعبية حتى يمكنني معايشة الناس العاديين عن قرب. ما كنتش أحب أقعد في قطار فاخر منعزل عن الناس، أحب أفضل في وسط الناس العاديين عشان يحصل اتصال بيني وبينهم وأشوفهم بياكلوا إزاي ويشربوا إزاي. وكنت أفضل استعمال الأتوبيسات البسيطة والقطارات الشعبية حتى يمكنني معايشة الناس العاديين عن قرب، ولكني كنت دائما الأجنبي الوحيد في وسط جموع الصينيين المسافرين، وكان الناس يتقاسمون معي طعامهم ويعطونني أفضل ما يأكلون منه. فعندما كنا في الأتوبيس إلى جولين كانوا يأكلون الأرز وأرجل الدجاج، فالصينيين يحبون أرجل الدجاج، الرجلين بس بتاعت الفراخ قطعناها كده يقعدوا يمزمزوا فيها. والمقصود هنا ليس فخذ الدجاجة ولكن منطقة الكف الأخيرة من القدم والتي يكون بها الأصابع والأظافر، وكنت أتعجب لأكلهم هذه المنطقة من الدجاج لأن ليس بها من اللحم والشحم سوى الجلد الأصفر الذي يغطي الأقدام والأصابع. هذا النوع من التنقل
بالطرق المواصلات الشعبية له عيوبه المختلفة من نقص الراحة ونقص النظافة. فبينما يجلس ركاب الدرجة الأولى على مقاعد جلدية طرية، كنت أشعر في الدرجة الشعبية بمشقة الرحلة عندما أجلس لمدة يومين على مقعد خشبي صلب، وعلى هذا المقعد عليك أن تأكل وتجلس وتنام لأنك بتاخد يومين في الطريق، فكانت بتبقى رحلة شاقة. والزحام أيضا يكون شديدا، وخصوصا في دولة يزيد عدد سكانها عن 1,000,000,000 نسمة مثل دولة الصين. فأنا أتذكر أنني عندما كنت في القطار المتجه إلى مدينة كونمينغ، وكنت قد اخترت تذكرة القطار من الدرجة الشعبية الرخيصة، كنت عايز خدت درجة عادية، ما اخترتش درجة مميزة في القطار. وطوال اليومين الذي قضيتهما في الطريق كان ركاب القطار يلقون ببقايا الطعام من اللحم والأرز حولنا في أرضه، يأكلوا بقية الأكل كانوا بيرموه على الأرض. فتخيل الأرض بعد يومين الأرض كلها بتبقى مليانة أكل ورز وبقايا الفراخ. بالإضافة إلى أن الصينيين يبصقون دائما حولهم على أرضية القطار، دائما بيبصقوا على أرضية القطار، فالبصق مع الرز مع بقايا الفراخ بقت الأرض كلها ما يعلم بها إلا ربنا، مما جعل أرضية القطار من حولنا مغطاة بطبقة مخاطية من بقايا الأرز وعظام الدجاج وبصاق الركاب. وعلى مدى يومين في هذا المناخ الحار قد تعفنت هذه القاذورات، مما جعلت رائحة القطار صعبة الاحتمال. يمكن ربما كان من الأفضل أن ناخد درجة أولى ولا بتاع، كنت أبقى مستريح شوية، ولكن يعني معلش. ورغم كل ذلك فإنه وضع عصيب، ولكن من الممكن احتماله. ولكن ما لم يمكن تحمله هو أنني كان لابد أن أذهب إلى دورة المياه لقضاء حاجتي، وكان هذا شيء صعبا وأمرا لا يحتمل. انت بقالك يومين في القطر فلازم تدخل دورة المياه، لأنني لم أتمكن من دخول دورة المياه لمدة يومين. فقد كانت كل أرضية دورة المياه مملوءة بالبول والبراز، ولا يوجد مكان تضع فيه قدميك. حاجة كانت مقرفة، الأرض كلها كانت حاجة صعبة جدا. ولذلك رجعت إلى مقعدي وقررت تأجيل هذه المهمة. ولما كان لابد من قضاء الحاجة وليس هناك بد من ذلك، قررت أذهب إلى دورة المياه الخاصة بركاب الدرجة الأولى للقطار، لأن الدرجة الثانية دورة المياه كانت وسخة جدا. فقلت أروح دورة المياه بتاعت الدرجة الأولى للقطار. وفي الطريق إلى هناك اعترضني مفتش القطار وأوضح لي أن تذكرتي للدرجة الثالثة ولا يمكنني الذهاب إلى الدرجة الأولى. فعرضت عليه أن أدفع الفارق من ثمن التذكرة، فرفض ذلك. وربما لم يفهمني، لأن الحديث كله يتم عن طريق الإشارة، واحتمالات سوء الفهم كبيرة جدا. ولذا حاولت أن أشرح له بالإشارة إنني أريد فقط الذهاب لدورة المياه. حاولت أشرح له الموضوع والعودة إلى مكاني في الدرجة الثالثة مرة أخرى. وعليك أن تتخيل طريقة الشرح بلغة الإشارة، لازم أشرح له وأحمل له إشارات كده وبدون ألفاظ. أريد أن أشرح له إنني أريد فقط أن أذهب إلى دورة المياه. إنه موقف فكاهي جدا، لأنني أضطر إلى عمل إشارات مضحكة حتى يفهم ما أقوله. ورغم ذلك لم يوافق إلى ذهابي إلى درجة مياه الدرجة الأولى. فقلت له بالإشارة مهددا: إن لم تتركني أذهب إلى دورة المياه فسأفعلها هنا أمامك في القطار. وعندما وجد أنني أشرع في أن أجعل من تهديدي واقعا، فقد بدأت بالفعل في فتح أزرار البنطلون، فانفجر ضاحكا وتركني أذهب إلى دورة المياه النظيفة والخاصة بركاب الدرجة الأولى. بعد يومين وصلت إلى مدينة كولين ذات الطبيعة المميزة، ففيها نوع فريد من الجبال والقمم الترسيبية، ويحاط بهذه الجبال ويتخللها العديد من الأنهار والبحيرات الناعسة، وهي قمم
ذات شكل مميز نعرفها لأول وهلة وغير قابلة للاختلاط أو التشابه مع أي جبال. أخو الجبال هناك مش طالعة كده، الجبال عاملة كأنها حتة قمم كده طلعت من الأرض وفيها بقايا أسماك، يعني يبدو أن الأرض دي كلها كانت مياه في يوم من الأيام وحصلت ترسبات والمية نزلت وبقت هذه الجبال. جبال منظرها رائع، ودايما يرسمها الرسامون الصينيين كمنظر من المناظر الطبيعة الخلابة يعني. ويحيط بهذه الجبال ويتخللها العديد من الأنهار والبحيرات الناعسة، وهي قمم ذات شكل مميز تعرفها لأول وهلة وغير قابلة للاختلاط أو التشابه مع أي جبال أو قمم أخرى. فعندما ترى صورتها في الكتب السياحية تعرف على الفور إنها جبال جولين الصينية، مميزة وفريدة من نوعها لأن قاعدتها صغيرة ومرتفعة إلى أعلى وكأنها نبتت من الأرض. ويقولون هناك إن المنطقة كانت قديما تقع بكاملها وبجميع جبالها تحت سطح المياه، وإن هذه الترسبات قد حدثت تحت سطح الماء. أشهر هذه القمم المرتفعة هي قمة يسمونها قمة الجبل الأوحد، ويصل إلى ارتفاعها إلى حوالي 152 متر، يعني تقريبا في ارتفاع الأهرامات. ويمكن صعودها إلى أعلى من الجانب من الناحية الغربية، تقدر تمشي في طريق يصعد فيها، ومن على هذا الارتفاع يمكن أن تشاهد جمال هذه الطبيعة الهادئة التي طالما رسمها رسامون في لوحاتهم. فكما يرسم الرسامون في مصر لوحة النيل عند الغروب وخلفه الأهرامات، وكما يرسم النمساويون جبال الألب، كذلك يرسم الصينيون بحيرات وقمم جبال جولين التي طالما كتب عنها الشعراء الصينيون في قصائدهم إنه جمال شاعري من نوع خاص وهادئ أيضا مثل الطباعة الصينية. من يريد أن يرى هذه الطبيعة في ليلة زفافها وفي أجمل أثوابها، ومن يريد أن يشعر بجمال وعظمة ما خلقه الله على الأرض، فليأخذ الأتوبيس لمدة 2 ساعات ليقطع مسافة 80 كيلومتر إلى قرية صغيرة اسمها يانغشو. من كلين تاخد أتوبيس لمدة 2 ساعات وتروح قرية اسمها يانغشو عشان تشوف كمال الطبيعة وإبداع الله سبحانه وتعالى في الطبيعة الهادئة الناعسة. حاجة كده تشعر إنك في حلم في قرية يانغشو على بعد 2 ساعات بالأتوبيس من مدينة جولين في جنوب الصين. القرية نائمة وهادئة في وسط الطبيعة الهادئة من أجمل ما خلق الله على أرضه. كل متطلبات الجمال الطبيعي الهادئ موجود في هذه القرية وما حولها، وخصوصا في الصباح الباكر عندما تركب قارب صغير ويتحرك بك في نهر صغير ليس به أمواج وكأنه ينساب في هدوء. إنه الهدوء نفسه. فمن يريد أن يعرف كيف الهدوء وكيف تكون راحة البال فليذهب إلى تلك القرية المسماة يانغشو. يا ما زلت أتذكر قرية يانغشو والهدوء والقارب الصغير على المية الهادية وينساب، ما فيش حولك ولا أصوات ولا أي شيء، شوية ريح هواء قليل وطبيعة مليئة بالضباب، جو كده روحاني غريب جدا، تشعر وكأنك في كوكب آخر. إنها يانغشو. يانغشو 2 ساعات من جولين، وجولين بتبعد 2 يوم من كانتون. كانتون اللي هي موجودة في شمال هونغ كونغ. يمكن حد تجيله الفكرة المجنونة ويعمل الطريق اللي أنا مشيته من قبله ويفتكرني. اللي يروح يانغشو يفتكر أحمد الشهاوي بالخير، يفتكر راجل الرحالة اللي كان بيدور هناك. الكلام ده مش من دلوقتي، أنا كنت هناك 1994،
كانش حد يعرف حتى اسم هذه القرية. القرية نائمة وهادئة وسط الطبيعة الهادئة. إنه الهدوء نفسه. فمن يريد أن يعرف كيف يكون الهدوء وكيف تكون راحة البال، فليذهب إلى تلك القرية المسماة يانغشو. إن لها سحر خاص وجمال خاص، وكأن القرية وما حولها هي محراب للعبادة والتأمل فيما خلق الله. إنه المكان المناسب للاستجمام وراحة الأعصاب لمن أتعبته الحياة وأنهكت أعصابه. فليس هنا ضجيج ولا صياح ولا طبل ولا زمر، هدوء ساكت. تلك القرية قد نساها العالم فبقيت كما هي، وكأن الزمن هنا قد توقف عن الحركة منذ سنين طويلة. منذ مئات السنين قد توقف الزمن عن الحركة هنا. فالنهر الجميل يتهادى بين الهضاب المرتفعة الخضراء التي يكسوها ضباب رقيق يحجب الرؤية في الصباح، وترى الصيني في وسط هذا الضباب وهو يرتدي حلته الزرقاء ومعه زوجته في قارب صغير مصنوع من عيدان البوص التي تربطها ببعضها البعض، فتشعر وكأنك تنظر إلى لوحة رسام، أو كأنك تعيش في حلم مريح للعين والقلب. وترى كيف أن الصيني وزوجته في الصباح الباكر يقومان بجمع أنواع النباتات والطحالب التي تنبت تحت سطح الماء ليستعملونها في طعامهم بعد غليها في الماء الساخن. بعد الظهر وفي المساء تبدأ على سطح النهر أغرب عمليات صيد الأسماك. فهنا لا يصطادون السمك بشباك الصيد، وليس معهم من أدوات الصيد سوى بعضا من البط وحبل صغير لربط رقبة البط. عند الصور والفيديو حوريها لكم. إنها طريقة غريبة لصيد الأسماك. فعندهم نوع من البط الأسود الذي يتغذى على الأسماك، ولذلك فهو يجيد الغطس في الماء والإمساك بالأسماك لتناولها. البط ده بينزل ويصطاد السمكة زي العفريت. ويقوم الصياد الصيني بربط حبل صغير حول رقبة البطة، ويجب أن لا يكون هذا الحبل ضيقا حتى لا تختنق البطة. ويخرج الصيني ومعه القارب المصنوع من البوص، وعلى مقدمة القارب تقف 5 أو 10 بطات، وكل منها تحمل حبلا صغيرا حول رقبتها ربطها بحبل. ويسبح البط على مقربة من القارب، ثم يمارس هوايته ويغطس في الماء ويخرج من الماء وفي فمه سمكة. وتحاول البطة بلع السمكة فهي لا تستطيع لأن الحبل الضيق حول رقبتها فما تعرفش تبلع السمكة. فيجي الصياد وياخد السمكة من بقها وتنزل تاني تجيب السمكة التانية ومش عارفة تبلعها، فياخد السمكة التانية، وبكده قاعد يجمع السمك من البطة. وتحاول البطة بلع السمكة فلا تستطيع لأن الحبل الضيق حول رقبتها يعوق عملية البلع. وهنا يسرع الصياد لانتزاع السمكة من فم البطة، وتكرر البطة العملية مرات أخرى، وفي كل مرة يأخذ الصياد السمكة من فم البطة. وإذا كان عند الصياد 5 أو 10 بطات يعملن في وقت واحد، فإنه يحصل على كمية لا بأس بها من الأسماك، ولكن كل الأسماك يكون قد نزعها بكل معنى الكلمة من فم البطة. أترككم في رعاية الله إلى الحلقة القادمة، نواصل معكم قراءة كتاب الرحالة والغابة، الوقائع الحقيقية لرحلاتي في الغابات الاستوائية، أحمد الشهاوي المعروف باسم ابن بطوطة المصري. الفصل القادم هيبقى بعنوان الربيع الدائم، لا صيف ولا خريف ولا شتاء. مرة جاية انتظرونا في الحلقة القادمة في رعاية الله وحفظه.